بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله جل وعلا أن يبارك لنا في هذا الشهر المبارك، وأن يبارك لنا في الأعمار والأعمال، وأن يرزقنا العفو والعافية والمعافاة الدائمة جميعا. أيها الإخوة الفضلاء والأخوات الفاضلات، هذه الكلمة تتعلق برمضان والقرآن، بناء على رغبة من الإخوة في جمعية الدعوة في مدينة أبها، وفقهم الله وإيانا وإياكم. رمضان والقرآن، هذا العنوان مستوحى من النصوص التي وردت في خصوصية هذا الشهر، في خصوصيته بالقرآن، وفي اختصاصه به، وفي تعلق أحدهما بالآخر. أعني تعلق شهر رمضان بالقرآن، وتعلق القرآن بشهر رمضان، وقد دلت النصوص الكثيرة على ذلك. يقول الله جل وعلا: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وليلة القدر كما هو عند أهل العلم بالإطباق والاتفاق أنها في رمضان. وكذلك قوله جل وعلا: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. وقوله جل وعلا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فأيها الإخوة الكرام، إذن شهر رمضان هو شهر القرآن، ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم من هديه أن يعرض القرآن، ويعارضه أي يدارسه مع الملك الموكل بالوحي في شهر رمضان. في كل رمضان يستعرض القرآن كاملا، أي ما كان قد أنزل إلى ذلك الرمضان. وتعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم صام 9 رمضانات من السنة 2 للهجرة إلى أن توفاه الله جل وعلا في بداية السنة 11 للهجرة النبوية على صاحبها الصلاة والسلام. وفي السنة التي توفي فيها صلى الله عليه وسلم آخر رمضان صامه، عارض الملك بالقرآن 2. وفي هذا دلالة على أن المسلم ينبغي أن يغتنم الفرصة في تلاوة القرآن، أن يغتنم الفرصة في شهر رمضان في كل عمل صالح، ومن أهمها بعد الصلاة الفريضة وبعد الصيام الفريضة، من أهمها القرآن الكريم. وكذا سواء كان صلى به في قيام الليل، أم صلى به في الفرائض وبقية النوافل، أم قرأه خارجها، كل ذلك قراءة للقرآن، وكل ذلك محسوب له ويعد من الختمة. وينبغي أن يكون لكل مسلم في هذا الشهر المبارك أقل شيء أن يكون له ختمة كاملة تامة، يختم القرآن من أوله إلى آخره تلاوة وتدبرا وفقها وفهما وعلما وعملا، يجمع بين العلم والعمل، كما كان ذلك هدي السلف الصالح من الصحابة رضي الله عنهم ومن تبعهم بإحسان. فإنهم كانوا يتعلمون الآيات من القرآن 10 الآيات أو نحوها، فلا يتجاوزونها حتى يعلمون ما فيها ويعملون بما فيها، فجمعوا بين العلم والعمل. وقد أمر الله جل وعلا بتدبر القرآن، بتلاوة كتاب مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب أفلا يتدبرون القرآن. فالتدبر في التلاوة وحضور القلب وحضور العقل والانقطاع عن الشواغل، هذا من آداب التلاوة ومن فضائلها ومن أحكامها، فهو في أدنى درجاته مستحب، وقد يرتقي إلى الواجب والتشوش عن القرآن
والاشتغال بغيره عنه، سواء كان اشتغالا بغيره من حيث الأصل أي لا يقرأ القرآن أو يتمهل أو لا يبادر إلى قراءته أو لا يسارع ونحو ذلك، أو كان متشاغلا بغيره في أثناء التلاوة. هذا كله خلاف ما ينبغي وخلاف ما وجه به الله جل وعلا وأمر به ورسوله صلى الله عليه وسلم. أسأل الله لي ولكم وللمسلمين أجمعين التوفيق والسداد والعلم النافع والعمل الصالح. والشكر موصول لوزارة الشؤون الإسلامية على جهودها المباركة، وكذلك يوصل الشكر لجمعية الدعوة في مدينة أبها وما يتبعها، فشكر الله للجميع وأجزل الثواب وبارك في الأعمال والأعمار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.